البنات اليوم جيت نشارك معكم مسمن ديال الفران ديال حساب الكوتي ساهل ودغيا تحضري البيضات في الكوتي. هنا درت جوج جبانيات ديال الفينو وجبانيه ديال الفورس، ودرت معلقه كبيره ديال سنيده ومعلقه ديال خميره ديال الدار وشويه ديال الملحه، وغندير واحد الطاشيه ديال الفاني ومعلقه ديال المايزينا كتعطينا داك التوريق وفي نفس الوقت كتجي العجينه خفيفه وكيجي مسمن ممرق ومقرمش. مهم نعاود لكم المقادير. كاينين جوج جبانيات ديال القمح الفينو، كاينه معلقه ديال سنيده، فانيلا، شويه الملحه، معلقه ديال الخميره ديال الدار ومعلقه ديال مايزينا. دابا غنجمعوا العجينه، نعجنوا العجينه باش تعجن مزيان وتدلك مزيان وتبقى ترخف واحد شويه باش عاد نبداو نسمنوها ان شاء الله. هذا المسمن ساهل، يعني داكشي عندك في الدار، في نفس الوقت كيجي ممرق وهشيش، وديك المعلقه ديال المايزينا كتلعب دور كتخليه يجي هشيش. بعد ما خليت العجينه ارتاحت دابا درتها كريسات صغيورين. دابا هي شتي ترخفات. دابا نبداو نسمنو. هنا عندي الزبده ضايبه وعندي القمح حرش وعندي الزيت باش كنسمن، وهذه شويه ديال المايزينا باش كنبقاو نرشو بها. هانتوما تبعوا معايا الطريقه ساهله ان شاء الله غادي تعجبكم. دغيا في اخر لحظه تحضري بها الكوتي للدراري العشيه. هانتوما البنات دابا ملي سرحتها كندير الدهنه ديال الزبده، من بعد شويه ديال الفينو، من بعد شويه ديال النشا، وهكا نجمعوها مسمن عادي مربع. نعاودو نديرو واحد هنا صافي. هانتوما البنات انا سرحت دابا مسمنه واحده اخرى وغنديروا ليها نفس الطريقه. هنا شويه ديال الزبده ونرشوها شويه ديال القمح وشويه مايزينا. من بعد كنديروا المسمنه الاخرى اللي درنا الاولى نديروها هي الوسطانيه، نرش عليها شويه ديال المايزينا اولا النشا صافي، ونعاود ندير لها كيف ما درت الاخرى، نعاود نجمع وكنبقى مستمره بحال هكا حسب حجم المسمنه. الا كنتي غديريها حجم عائلي كبيره اولا ديري مسمنات صغار غادي تزيدي وحده على هذه، تزيدي فيها مسمنه يعني كرسه وحده غيجيو ثلاثه المسمنات صافي، صغيره ما تجيش كبيره حجم عائلي. دابا البنات هانتوما انا درت دابا المسمنه الثالثه نفس الطريقه، غادي ندهنو كيف ما درنا من الاول ونعاودو نديروها هذوك اللي درنا في الاول ونسدو عليهم نغلقوا عليهم. دابا اللي بغات تكون هكا مسمنه صغيره هي يكتفي بهكا، يعني ثلاثه القرصات غتجي قد هكا. اما اللي بغى حجم عائلي يعني غيبقى يستمر حتى يكمل الكميه تجي كبيره ودار فلاطه كبيره. اما اللي بغى صغار كيجيو فرديين هكا صغار، يعني حسب نتي وشنو بغيتي. طريقه سهله البنات ان شاء الله تجربوها وما تبقاوش تستغنوا عليها. عندي طرق اخرين ديال المسمن ولكن هذه من الاسهل ديالهم، يعني في اسرع وقت كتحضر للدراري في الكوتي. يديروا بها الكوتي في العشيه يصحفوا. زعما كملنا هذيك العجينه كملتها كامله، جاوني بجوج مسمنات درتهم انا شويه كبار
دخلت هذوك درت ديك العجينه ديالي، قسمتها على جوج مسمنات، ودابا يترخفوا شويه نديرهم في بلاستيكه يترخفوا شويه، بعدا نرجع معاكم باش نديرهم في اللاطه وندخلهم الفران. المسا ريحتها شتي كتجي ما تخليش